الرحمن الرحیم دعائی حل المشکلات، ہر قسم کی مشکل کے لیے یہ دعا پڑھے، انشاءاللہ تعالی بفضل الہی مشکل حل ہو جائے گی۔ ہر خاص دعاؤں کو پڑھنے کی اجازت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد برحمتك يا أرحم الراحمين.